دعاء يوم الأربعاء لأمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلوات الله عليه وعلى الأئمة من ولده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا كما ينبغي لكرم وجهه وعز جلاله، الذي كلت الألسن لكنه عظمته ولا تبلغ الأعمال شكره، الذي خلق الخلق بعلمه وقدر الأمور بقدرته واستعبد الأرباب لعزته وساد العظماء بجوده وعلى السادة بمجده واصطفى الكبرياء والجود والضياء والنور والمجد والكرم لنفسه. الحمد لله الذي خضعت الألسن لمجده وخشعت الأصوات لهيبته وعنت الوجوه لجلاله وجلت القلوب من مخافته. الحمد لله الذي يعلم وهم الأنفس ووسواس الصدور ونيات القلوب وخائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنك أذنت لي في الدعاء ووعدتني الإجابة، فنجني من كل كرب، أنت غياث كل مكروب، اكشف عني الضر وفرج عني الحزن، فقد وسعت كل شيء رحمة وعلما. دعاء يوم الأربعاء لمولانا الإمام الحسين صلوات الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية، فتمم علي نعمتك وألبسني عافيتك، وارزقني شكرك أبدا ما أبقيتني، مرحبا بكما من كاتبين، وحياكم الله من حافظين وملكين، اكتبا رحمكم الله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله. اللهم اكتب لي هذه الشهادة عندك حتى تلقنيها يوم القيامة، وقد رضيت عني إنك على كل شيء قدير. اللهم إنك خلقتني وأنا عبدك وابن عبدك، وعلى عهدك ووعدك ما استطعت، أبوء إليك بنفسي وأبوء بنعمتك علي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا أرحم الراحمين. اللهم قنعني بما رزقتني، وفرغني لما له خلقتني، وأغنني بفضلك عن سواك. اللهم إني أسألك يا من جاي عند كربتي، ويا مغيثي عند شدتي، ويا ولي عند نعمتي، ويا إلهي وإله آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط، اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا حاجة إلا قضيتها، ولا أمانة إلا أديتها، ولا رحما إلا وصلتها، ولا مريضا إلا شفيته،
ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا أتممتها لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك تباركت وتعاليت عما يقول الظالمون والجاحدون علوا كبيرا اللهم وفقني واهدني وتب علي بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي وولدي بسم الله على كل ما أعطاني ربي بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء في الأرض ولا في السماء بسم الله الذي اسمه شفاء من كل داء بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت الله ربي لا أشرك به شيئا أسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطيه غيرك تقدست أسماؤك وجل ثناؤك حسبي الرب من العباد حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين اللهم اجعل لي من كل ما أهمني وأحزنني وكربني من أمر دنياي وآخرتي فرجا ومخرجا واغفر ذنوبي وثبت رجاءك في قلبي واقطعه من سواك حتى لا يكون رجائي إلا إياك بمنك وفضلك. دعاء يوم الأربعاء لمولانا الإمام علي بن الحسين زين العابدين صلوات الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا لك الحمد أن بعثتني من مرقدي ولو شئت جعلته سرمدا حمدا دائما لا ينقطع أبدا ولا يحصي له الخلائق عددا اللهم لك الحمد أن خلقت فسويت وقدرت وقضيت وأمت وأحييت وأمرضت وشفيت وعافيت وأبليت وعلى العرش استويت وعلى الملك احتويت أدعوك دعاء من ضعفت وسيلته وانقطعت حيلته واقترب أجله وتدانى في الدنيا أمله واشتدت إلى رحمتك فاقته وعظمت لتفريطه حسرته وكثرت زلته وعثرته وخلصت لوجهك توبته فصل على محمد خاتم النبيين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وارزقني شفاعة محمد صلى الله عليه وآله ولا تحرمني صحبته إنك أنت أرحم الراحمين اللهم اقض لي في الأربعاء أربعا اجعل قوتي في طاعتك ونشاطي في عبادتك ورغبتي في ثوابك وزهدي فيما يوجب لي أليم عقابك إنك لطيف لما تشاء. دعاء يوم الأربعاء للداعي الأجل سيدنا المؤيد الشيرازي
أعلى الله قدسه ورزقنا شفاعته وأنسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أرفع يدي في الدعاء في ساعتي هذه صبيحة الأربعاء، فاجعلني من عبادك الملبين ساعة الاستدعاء المحمود الأثر في الاسترعاء، واجعل قلبي للأسرار من أحفظ الوعاء. اللهم لا تبلني بالشقاوة في الإيعاء، واكفني شر الخطة الشنعاء والاستعلاء على من هو أحق مني بالعلاء. وأسألك يا رب أن تصلي على محمد وعلى آل محمد، وأن ترحم محمدا وآل محمد، وتبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. دعاء يوم الأربعاء للداعي الأجل سيدنا طاهر سيف الدين، أعلى الله قدسه ورزقنا شفاعته وأنسه. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده جلت قدرته من رب جليل، كل شيء خلق وكل مخلوق رزق، وفلق كل فلق وخلق كل بشر من علق. نحمده فحمده مكون كل كون وملون كل لون، ومكور كل كاور ومدور كل داور، وميتم كل يتيم ومعظم كل عظيم، ومنقب كل نقيب ومقيم كل رقيب، ومخلص كل مخلص ومختص كل مختص، ومقرب كل مقرب ومرتب كل مرتب، ومهذب كل مهذب، ومنور خنس تجري وكنس، ومغطش كل ليل عسعس، ومنور كل صبح تنفس، ومنبت كل نبت، وموقت كل وقت، ومحين كل حين، ومظهر دينه على كل دين. نحمده عز وجل ونشهد له بربوبيته، ونتقلد بدرر عبوديته، ونشهد لعبده ورسوله محمد خير مؤيد بكروبيته، بكونه خير مرسل بجبروتيته، وخير مسربل بملكوتيته. رب صل عليه وعلى صفوة من عترته بررة النجب، حجج لربهم عظيمة وحجب، يظهر في كل يوم جديد من شؤونهم كل جديد عجب. رب صل على موسى كليمك وطبيبك لطب سقم نفوس عبيدك وحكيمك،
صل عليه من نبي شرفته وكرمته وقربته وعظمته ورفعت به من رسلك من نطق ففتق حسب حكمك ورتق وغدا وسط من سبق منهم ومن لحق وكلمته على طور وكتبت له من كل شيء موعظة وحكمة وذكرى في كل لوح مسطور وعلى وصيه شريكه وصنوه وعلى من ثنيته في محله من مثله وتلوه يوشع نجل نون ومستودع سر له مكنون وعلى متم دوره خير سفرة متقنين لعلم سفره مقيمين لفرضه وسنته ومحيين لذكره وعلى كل عين من عيونه من كل مؤد لديونه معظم لشؤونه وصل ربي على نبيك محمد بكل صلاة حنيفة وخصه بكل بركة منيفة ورحمة شريفة رب صل عليه من نبي ظهر له في كل وقت ضمه صلب ورحم علم وقدرة وبدت له في كل ظهور ندرة وعلى وصيه خير وصي لخير نبي مرتضى وسيف لنصرة دينه منتضى رب صل عليه من سمي لربه علي عظيم ومن ولي له عزيز حكيم ومن جوهر قدسي لم يكن كمثله شيء وهو بكل شيء عليم وعلى ذريته ملوك عجم وعرب سرى منهم شرق نوره وفيهم غرب رب صل عليهم وسلم وشرف وكرم وعلى بدور فلك دعوتهم وبحور سر حكمتهم ودرر عيبتهم وحفظة دينهم في غيبتهم وحرسة حوزتهم وقومة دولتهم وصل رب سببي بسببهم وصيرني ممن تقرب لديك بقربهم وتوسل عندك برتبهم وتولني بتوفيقك وتسديدك وتول عوني على تسبيحك وتحميدك وتهليلك وتقديسك وتمجيدك وحصني بحصون منعتك وتأمم علي سبوغ نعمتك وخصني برحمتك وكرمني بعصمتك ورفهني بعيش مخضر ومتعني بذهن مبصر ولتدفع عني كيد عدوي في نحره
والتقني من كيده وسحره، ولتعذني ربي من شره، وخمر في ربي بتدبير من نصب ليكتب، ويقدر تدبير كل فلك ويحسب. خميرة ذي عقل سليم وبصيرة منيرة وحدس، مع علو همة وشرف نفس. وتصدق علي ربي بحفظك وصحتك، وتفضل علي بمنتك ومنحتك، وقوني بحولك وقوتك، وزكري ولدي، وسر بهم خلدي، وقو بهم عضدي، وكثر بهم عددي، ووفلي رب مددي، ومن علي برشدي، وعلو عمدي، ومتعني بعيش الرغد، وسعود يوم وغد، ومن علي ببلوغ سدرة منتهى، ونيل كل مشتهى، بقلب منيب سليم، وخلدني في جنتك جنة نعيم، في نعيم مقيم، مع كل منعم عليه من قبلك مكرم كريم. فربي رؤوف رحيم، سميع عليم، عزيز حكيم.